100 ظلوا جوا يا قد؟ يعني ب 150؟ والله ما ادري، انا ما حسبت، بس من سمعت من اللي قاعدين جوا. ها سيدي. 100. بس ما انت وين كان راح تخلينك؟ جوا بالسرادي. بالسرادي؟ زين شدوا عيونكم ايش سوتكم؟ شدوا عيونكم؟ اي شدوا. زين هم شنو عراقيين شنو؟ والله يحجون نصهم عجمي. عجم. فيهم كم واحد عربي. اي شو يحجون؟ يعني يحجون عربي تفتهمونه يا ما تعرفون؟ حكي مثلنا بس مكسر. مكسر. زين ضربوكم بما ضربوكم؟ لا دزوا علينا الاطفال بعد سووا لنا. سوت كهرباء كهربائية؟ الكهرباء. كهربوكم؟ اعطيني ايدك. زين والمرة سوت هاي، اكو مرة دخلت لكم ملثمة؟ مرة تلبيهم. شنو ملثمة؟ اي ها واحدة حاطت لها باروده وواحدة توفيها هاي مال خشب. ايه يعني شوف قدامك ماتوا؟ انت والدك؟ وين انت؟ صدق؟ زين انتم شلون هدوكم؟ ليش هدوكم؟ ممنوع المظاهرة. من كم واحد هدوكم؟ هدونا. واليوم اكو صارت متواصلات بيناتهم. ايه. لا نطالب لو نحرق الجامع لو ايه. ظلوا ايش قد البقر؟ 100؟ الاكل لسه ما حد مطيهم؟ يعني يحجون لي عجل. كلهم سووا هيك، اللي قبله كلهم سووا. الله يكون بعونك. الله يكون.